اكو واحد يقبل يصير هيجي باخوه؟ اكو واحد يقبل هيجي يصير بيه؟ لك هذا اخوي، اخوي لا تسموه اخوي، هيجي يصير بيه. اربعة احنا بتديهولك، اربعتنا نروح بيه، اربع اخواني راحوا بيه هيجي، الله يقبلها يصير. انا اقول للمسؤولين عمي، شو اقول لهم؟ شو اقول لهم انا عمي؟ عمي شو بتسوي؟ شو بتسوي؟ هذا حكي، هذا حكي، لا اكو حماية لا شيء، بالكازينو يقعد الحماية، انا كل يومية اجي الحماية يقعد بالكازينو ولا يحكي ولا شيء. زين. والله تعين بفلوس، والله العظيم تعين ب3 ملايين، 3 ملايين الخيو تعين. ليش؟ هو لا ابن مسؤول ما راحت حماية وياه، لا ابن مرشح ما راحت حماية وياه، يقبل المالكي يقبل. ليش تسوى بين المالكي؟ اذا ما يقدر المالكي ليش ما يسوي له حل؟ خليه يوخر عن الحكومة، خليه يطيح الغيرة، خليه يطيح. ليش تذبح اخوي؟ او ذبح الشباب كلها، مو بس اخوي، مو بس اخوي، الشباب هاي شنو ذنبها؟ يعطون الحكومة شو؟ يلا يعبرون الفلوس للدول، ولكم يعبرون الفلوس، النهار كله يعبرون الفلوس، وين النفط؟ وين النفط؟ وين النفط؟ وين الفلوس العراق؟ وين يشتغلون العربنجية العراقيين؟ حسافة على العراقيين، حسافة والله حسافة. واحنا ما طبنا 100 بالشهر، ما طبنا، وردنا طوعوا من الضم الضيم.